السلام عليكم الأخوات، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله وبصحة جيدة يا ربي، ونهاركم مبروك. كدايرين مع هاد رمضان؟ إن شاء الله ما بقى والو، بقات فيه إن شاء الله 13 يوم مشى دغيا ما سخينا كاع بيه. المهم البنات، بغيت نشارك معكم لي باغيت أو كومير معمرين بالخضرة والدجاج. عندنا هنا الحشوة فيها سميتو خيزو، على هاد دايرها بديك الحكاكه الرقيقه، البصله، الفلفله الخضراء والحمراء، المعدنوس، الدجاج، الفرماج، مطيشه الحك كندير منها شويه، والعطريه. العطريه عندنا هنايا الخرقوم، وعندنا التحميره وسكينجبير وشويه الابزار. راه دايره هنا الفلفله، واحد الراس فلفله حاره، والثومه. غادي ندير شي 2 رويصات ديال الثومه حيت دايره الدجاج. صافي البنات، غادي نشحر هاد المكونات ونرجع مع العجينه اللي غادي نصاوب. صافي البنات، بعد ما سالينا من الحشوه غادي ندير معكم العجين. عندنا هنايا الحليب دفيتو على حسب الخليط، كاين اللي لا بغيتي ديري الحليب البودره ديريها. المهم انا ما عنديش حليب البودره، درت داك. عندنا كاس معامر ديال الزيت، الزيت العود، كاس ديال الفينو، الخميره على حساب باش تخمر ليك، وخماره حمراء والدقيق. صافي البنات، غادي ندير هاد الكاس ديال الفينو، وغادي نعبر 3 الكيسان ديال دقيق الفورس. صافي البنات، غادي ندير الزيت، غادي ندير الخميره على حسب الخميره اللي غادي، واش معطله واش غادي نزرف فيها. غادي ندير هاد الخماره، وندير الملح. كيجيو البنات هاد الفطائر معمرين زوينين، هاد الكومير اللي كيكون معمر. صافي، وندير شويه الزعتر فيهم حتى هو كيجي زوين كيجي فيها الزعتر، كيجي داك العجين بحال البيتزا، كيجي حتى هو نفس المذاق اللي كيكون في البيتزا، غير هو زايد عليه ديك الخماره حمراء. صافي البنات، غادي نبدا نخلط بالحليب دافي. الحليب راه دفيتو. صافي، الا ما قداتنيش سميتو غنزيد شويه الماء دافي، شي على حساب الكميه اللي عندكم. بسم الله. صافي البنات، درت سميتو، شفتو كتجي هكا حتى تخمر لينا، نغطيوها تخمر لينا، عاد نزيدوها الدقيق على حساب اللي غنجمعوها به، الدقيق اللي غتجمع لينا العجينه. دابا غادي نخلوها تخمر لينا هكا. صافي، بعد ما خمرت لينا العجينه غادي نزيدوها الدقيق اللي غادي يكفينا في القسوحيه اللي بغينا. صافي، نزيد دقيق ونجمعها. غادي نبقاو بحال كنجمعوها حتى تجمع لينا، تولي لنا قاصحه على حساب المدلك اللي غادي ندلكوها به باش نورقوها. صافي البنات، عشقناهم للفطور وبغيت نشاركهم معكم، راهم زوينين كيجيو بحال هكا للفطور. صافي، غادي نبقى بحال هكا حتى نجمعها كامله، نجمع ليها هاد الجناب ديالها ونجمعها ونرجع معكم. صافي، غادي نحيدها من هاد الطاسه هادي، غادي ندلكها مزيان هنا في هاد البوطاجي.
كتبيض ليك بزاف حتى تعود تطرطق باش تطلق لينا مزيان منين نكونوا ندلكو فيها. صافي البنات نتوما على حساب القياس اللي بغيتو، على حساب الافراد العائله اللي عندكم، واش قليله واش كثيره. المهم انا عندي الوليدات وعندي سميتو كنبين نكثر شويه. صافي نبقى هكا ندلك فيها حتى تجمع لينا مزيان ونخليها تاني ترتاح، عاد نبدا نمرق فيها. صافي يعني جمعتها نخليها تستراح. صافي البنات بعد ما ارتاحت غادي نقطعوها كويرات. صافي غادي نديروها كويرات ونخليوها هنايا ترتاح لينا عاوتاني، عاد نبداو نطلقوها بالمدلك. صافي البنات بعد ما كورتها كويرات شفتوها نخلوها تستراح لينا هنا. صافي ونبداو نطلقوا فيها. بعد ما استراحت لينا غادي نطلقوا هاد الكره هادي على شكل بحال هكا. صافي نعمروها. سمحوا لي البنات ما شاركتش معكم التشحار ديال الحشوه، راه سميتو مشات ليا الوقت. صافي ودغيا زربت عليها. صافي نعمرو بحال هكا ونبداو نجمعو، نبدا نجمع فيهم بحال هكا. كديروا لها شويه الماء باش ما تحلش لكم في الخبيز. صافي كيجيو على هاد الشكل البنات بحال هكا، ونحطوهم في الطاوه عاوتاني حتى يطلعوا لينا، نكملوا الكميه كامله اللي باقا ليا. صافي ونخليهم حتى يطلعوا. صافي وندهنهم وندخلهم الفران. صافي ندهنهم البنات بصفرة البيض، وكل واحد باش كيزينهم. كاين اللي كيزينهم بالصانوج، كاين اللي كيزينهم بكاوكاو، كاين اللي كيزينهم كل واحد وشنو كيدير. انا غنزينهم بحبه السوداء حسب الديكور. صافي البنات غندخلهم دابا الفران ونكمل ديك الكميه اللي باقا ليا. شفتوما البنات كيجيو على هذا الشكل هكا، كيجيو زوينين البنات. هاني خرجتهم من الفران كيجيو على هذا الشكل هكا، شفتوهم كيجيو محمرين وزوينين. بسم الله. كيجيو من الداخل حتى هما زوينين عامرين. شفتوهم كيجيو فنين البنات للفطور مع شي عصير ولا كويس ديال اتاي، كيجيو واعرين. صافي كيجيو على هذا الشكل البنات. غير بغيت نديرهم وبنشاركهم معكم، راه كلشي السيدات كيعرفوا ليهم تبارك الله ما شاء الله. غير اللي درتها في الدار كنشاركها معكم وصافي. وغنشارك معاهم واحد العصير ديال الحامض والنعناع. صافي ملي خرجتهم من الفران غادي نخليهم على جنب. صافي البنات بعد ما طابوا لينا سميتو غادي نحضر معكم العصير ديال الحامض والنعناع. شفتوه راه نقيتهم غسلتهم نشفتهم. وسنيده على حساب الذوق، انا غندير هذا الكاس هذا وانتم على حساب الذوق ديالكم ويطروط الماء في حامضه. انا غادي نجبد المونينيكس اللي غادي نطحن فيها. صافي البنات غادي نطحنها في المونينيكس. سمحوا لي البنات على الصداع، كاينين الدراري كيلعبوا الكره في التيران ديال المدرسه. صافي ما بغيت دابا نحبس، ولكن داز عليا الحال بغيت نقرب الفطور ان شاء الله. صافي الا بقيت تسنيتهم حتى حيدوا راه ما غاديش مع قريب لينا بزاف للدار كيتسمع الصداع ديالهم. سمحوا لي غندير هاد الورقات ديال النعناع، غادي ندير هاد الكاس ديال السنيده كامل، ندير هاد ليطرو ديال الماء.
غادي نطحنهم مزيان ونصفيهم، غاديش نخليهم هكاك بالقشور سميتو، غادي نصفيه. الماء راه بارد في الثلاجه، بارك الله هاد الايامات راه سخونيه. صافي غادي نحيد ليها هذاك الشيء اللي سميتو صافي، ونبدا نقطع فيها. غادي نطحنها بقشورها بكل شيء ليها صافي، وما نخليش شي زريعه ولا شي حاجه تدوز ليا. صافي البنات درت هذيك الحامضه لقيتها شويه ناشفه ليا، ما فيهاش، ما ميهاش، فيهاش الماء. صافي زدت هاد النص من الحامضه الاخرى. ما نخلوش يعظم يدوز. عرفتي دوك العظومه الا دازو في العصير كيولي حار، تيحرار. حتى العصير اللي شاركت معكم ديال الحامض والليمون والتفاح حتى هو ما دوزوش ليه العظومه، راه كيجي زوين البنات. الا جربتوه ردوا عليا البنات في الكومونتير. واخا راني ما كنقراش التعليقات، راه كاينه غير بنتي هي اللي كتقرا ليا، انا راه قلت لكم ما قارياش، البنت ديالي هي اللي كتقرا ليا. وشكرا بزاف، وإلا ما رديت عليكمش في الكومونتير سمحوا لي. راه تعرفوا بنادم الا ما كانش قاري راه مستحيل غادي يقرا شي حاجه ويرد عليكم وسميتو. غير سمحوا لي البنات بزاف. صافي البنات غادي نطحنو مزيان وغادي نصفيه. صافي البنات غادي نبقى نطحن فيه حتى يطحن لينا داك الليمون كامل، داك الحامض والنعناع. صافي ونصفيه مره واحده بلا ما نبقى نعاود نردو بحال العصير الاخر، كتبقاي تردي وتصفي وتردي وتصفي وطحني. صافي هذا كطحنيه غير مزيان وتصفيه صافي. صافي البنات بعد ما طحناه غادي نجيبو الصفاي والكاس اللي غادي نديرو فيه. بسم الله. البنات راه الحامض راه زوين، مره الواحد يشربو راه مزيان، كيحيد التسممات من المصارة. شفتوا البنات بقى غير سميتو. صافي هادشي ما غاديش نخليو، غادي والحلاوه على حسب الذوق ديالكم، بيتوه حلو بيتوه عادي، بنادم الذوق الاختيار ديالكم ماشي. لا كاين اللي تيبي الحلاوه، كاين اللي ما كيبغيهاش، كل هو. انا الحلاوه ما عنديش معاها شويه صافي، كنقدش على الحلاوه. صافي البنات هما كيجيو على هذا الشكل هكا، ودرت معاهم هذا العصير هذا كيجي زوين منعش وبارد، تو كيجي زوين البنات. صافي البنات درتهم من الفطور وبغيت نشاركهم معكم، ونتمنىهم يكونوا عجبوكم وتبارطاجيو مع الحباب والاصدقاء. وما تنساونيش ديروا لي جيم البنات. وشكرا، كنشكركم بزاف، الله يسهل عليكم في هذا العواشر. الباكيت هذا معمر، وشكرا لكم البنات. وراه دايره الحريره ودايره داكشي الاخر، المهم ما شاركتوش معكم. ان شاء الله نتمنى شي نهار يكون عندي الوقت ونشارك معكم الفطور ديالي كامل، غير ما كتكونش عندي الوقت. عندي البنت باقا صغيره مشطونه ليا كتخليني ندير والو. راه سمعتوها البنات في التسجيل راه كدير لكم الصداع وصافي البنات. وشكرا بزاف، وفطوركم سعيد يا ربي وباش ما تمنيتو. وشكرا.